كون ما كنتش مغربية كنت تمنيت نكون مغربيه. السلام عليكم. هاد الايام عندنا في تيك توك وانستغرام وجميع التواصل الاجتماعي مقلوب على شنو واقع في القصر الكبير، في تطوان، في طنجه. كلشي كيصور وكلشي كيهضر، وكاين اللي كيوري كيفاش المغاربة كيتعاونوا بيناتهم، كاين اللي كيوري الحاجات الايجابية في وسط هاد المأساة، وكاين اللي غير كيخربق، وكاين اللي غير باغي يدير ال buzz. ولكن الحمد لله كلنا اتفقنا على حاجة واحده، انه عندنا الحرية في المغرب نصوروا كيف ما بغينا ونقولوا اللي بغينا، الحمد لله. عكس هذا الوليد، هذا الولد هذا صور شنو وقع في غليزان، فيضان اللي ناضوا اللي ورا العيوب في بلد الغاز والبترول، في بلد الحريات المقبوره. دوه في الحبس اعتقال. هذا الوليد هذا يتصور الواقع. خرجت ميمته البارح وكتغوت كتناشد وباغا دير المستحيل باش تخرج ولدها. من حقها ومن حقه حتى هو يصور ويوري اشنو كاين. اللهم هذا منكر. ونرجع ونقول الحمد لله حنا مغاربة فخورين بانتمائنا لهذه المملكة العظيمة.